بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كدايرين الأخوات والإخوان؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير وبصحة جيدة. اليوم عندنا نهار جديد وفيديو جديد، نتمنى هذا الفيديو يعجبكم وتستافدوا منه. هذا الشيء اللي بغيت نقول لكم، ومرحبا بكم اللي اول مرة شاف هذه القناة، نقول ليه مرحبا بك في دار العصاميه. دخل ودير اشتراك وفعل زر الجرس باش توصل بكل جديد. اليوم غادي نشارك معكم الطريقة ديال البريم ديال الصبرة او الحرير، كل واحد على حسب المناطق كل واحد وشنو تيقول لها. هي هذه والطريقة باش كنبرم بواحد الطريقة اللي اول مرة غادي يمكن لكم تشوفوها بهذه الطريقة اللي كنبرم بها انا. يمكن لك في ساعة واحدة تبرمي جوج وقيات ولا ثلاثة. انا كنعطي لواحد السيدة كتبرم ليا، وين كاينين بعض المرات كنبرم راسي، ماشي دائما، على حسب. ملي كتكون عندي الخدمة كثيرة كنعطي لهذيك السيدة كتبرم ليا، وملي ما تكونش عندي الخدمة كثيرة راه كنبرم راسي. وهذا الشيء اللي كاين. اليوم انا غنشارك معكم الطريقة باش تبرمي. بسم الله. انا هنا باش نبرم الخيوط مقادين، ماشي بحال الا غتبرمي خيط بوحدو كنتي خدامه زعما تلاقيه ولا شنو. انا هنا محتاجه الخيوط يكونوا مقادين باش ما نحسبش دوك الغراز اللي انا باغا نخدم بهم. وانتم غنشارك معكم البريم وغنشارك معكم الطريقة تاع الخدمة، حيت واحد الاخت كاينه في فرنسا قالت لك بغات، المهم كنتواصل انا وياها، قالت لك بغات تتعلم الراندا باش تخدم. بالنسبة لهم هما كتكون شوية غالية، وهي فايت منها وقيله كانت كتخدم شي خدمة بحال هكا وبغات تتعلم. قالت لي الله يعطيك الخير شاركي معايا، وين يكون شوية الفيديو طويل وشاركي ليا فيه بزاف المراحل، بحال دابا التلاقيه والبريم ودوك السنينات، المهم بعض التفاصيل. انا اليوم غندير فيديو ان شاء الله يكون شوية طويل باش هذيك البنت تستافد منه. وسمحوا لي الا كنطول عليكم، واني الانسان راه كيبغي يستافد، حيت كاين الخطرة كنلقاو بعض الفيديوهات وكنبغيو التكميله ديالته ما كنلقاوهاش، كتكون كيخرج لينا غير هذاك الفيديو وما كنلقاوش الكماله ديال داك المرحلة الثانية ولا الثالثة في داك الفيديو. هادشي اللي كاين. وكاين اللي كتبغي تشارجي غير فيديو واحد يكون طويل وتستافد منه في عده مراحل. بسم الله. انا هنا جمعت الخيوط مقادين هما هادو الطريقة ديالهم، وغادي انا ما غاديش، انا راه كندير الخيط طويل وانا هنا غندير معكم الخيوط غير قصار. هانتوما بحال هكا يمكن لك ديري جوج بحال هكا، جوجات ولا ثلاثة على حسب اللوان اللي بغيتي. انا عندي اللوان الاخرين مخدومين مبرومين، وهادو هما اللي غنشارك معكم الطريقة. راه ما كنقطعش غير خيط واحد، واخا تعكل ليا الخيط هنايا. نتوما عارفين الصبرة ملي كتمشي حتى كتخابل راه ما كيبقى فيها ما يتفك. انا غادي نفك هاد الحريره ونرجع معكم. هانتوما كنديروا بهاد الطريقة، كنحاول باش نشد لكم على يدي وعلى رجلي واصلين، كنمشي بهاد الطريقة بحال هكا، كنمشي كتمشي شفتوا بهاد الطريقة. ها هي كنشد هنا، كنضرب هاد البليصه بالمقص. كنحط هادو هكا، ترجع ليهم عاوتاني، كنشد هاد البلاصة كنحيد هاد الزائد. الطريقة. كنحطو على رجلي بحال هكا. كنبدا كنهز جوج خيوط من نفس اللون، اما بالغوز ولا باي لون كنتي كتبرمي. انا بالنسبة لي غندير جوج الالوان. كنهز هذا دابا غير مع التصوير مع نكشه، راه كنسرح رجليا بجوج. هذه هي الطريقة. كنلويو بهذا الخيط بهذه الطريقة على صبعك بحال هكا. كنشدو الخيط كله نعقدو. انا كنعقد الخيط بهاد الطريقة، ما كنعاودش نزيد نبرم. كنشد الخيط بهاد الطريقة، نتوما شفتوا ها هو كيدور بوحدو. هانتوما شتي كيفاش جا. انا غادي نزيد نبرم. الا خفتوه يعذبكم غادي تحطوه بحال هكا. بهاد الطريقة. ما كيخسر ما حتى شي حاجة. انا غير مع التصوير بغيت باش نصور لكم كلشي بالتفاصيل. كاين اللي كتبقى تبرم الفوق وتعاود تبرم لتحت. ها هي كندير الخيط ونجيب من واحد الجهة. بعدا غنوريكم المرحلة الثانية. كنعقد بحال هكا، ومن بعد راه ملي كتكون لهاد العقيدة في الخيط رقيق راه كدوز في البرا تخدمي بها وهو معقود. هانتوما كتهزي، ويني بالنسبة للعقده كتكون لتحت بحال هكا. ها هي شتيها، ها هي كتجبدي. ها هي بهاد الطريقة كيجيوك الخيوط مقادين ملي كتبداي تخدمي بجوج الالوان بحال الدريس، بحال ما كتحتاجيش تحسبي حيت القياس تاع الخيط هو اللي كيكون عندك. هذه الطريقة الثانية كنبرم الخيوط بجوج، شفتوهم هي نفس العملية غير الخطرات كنبغيو نختصروا. هانتوما ها الخيط، وملي كتبغيه يكون مبروم اكثر راه كتزيدي تفتليه مزيان. كنقادو هاد الخويطات كيكونوا مقادين نيشان. البرمة الاولى، وملي كيكون الخيط طويل راه يمكن لك تبرميه اكثر من جوج مرات ولا ثلاثة على حسب الشكل ديال الخيط، واش بغيتيه مبروم بزاف ولا بغيتيه شوية. كنعاود نحول هنا، وهو من الافضل تبرمي غير من واحد الجهة. كنعقدو بهذه الطريقة، كنشدو من هنا غنزيد معكم مازال واحد اخر باش تمكنوا من الطريقة، كتجيك الطريقة ساهله. الخيوط مقطعين، ما كتبقيش كتقطعي واحد طويل وواحد قصير، فهمتي؟ كيجوك نفس القياس. وبالنسبة للالوان يمكن لك ديري حتى 4 الالوان، تقطعيهم نفس القياس نفس الحجم. شتي ها هو كيفاش كيكون البريم ديالو، وكنشدوه كنعقدو بحال هكا عقيدة وحده، كنشدها كنقلبو لتحت العقدة، كنقلبها لتحت بهذه الطريقة. ايوا ها هما يا الخويطات ديالنا، البريم ديالهم هانتوما يا ساهله وبسيطة، ويمكن لك دوزيها دغيا دغيا ما يتعطليش. انا غادي نكمل البريم ديالي ان شاء الله، وغادي نزيد نشارك معكم الخدمة ديال السنينات. انا دابا كنبرم باش نخدم دوك السنينات ديال الفتحة ديال الجلابه. انا غنكمل البريم ديالي وعاد غادي نرجع نكمل معكم الخدمة على حساب هذيك الاخت واللي بغات تستافد. واخا الفيديو يكون طويل، الانسان راه كنستافدوا منه بجميع التفاصيل بجميع المراحل. الخيط رقيق كيهرب، غادي تهزيه وتبرمي، ومن الافضل برمي من واحد الجهة كما قلت لكم، واحد الجهة تبرمي منها راه مزيانه، راه نفس الحساب بحال بحال. فهمتي؟ ها هو كيدور بوحدو. انا غنكمل ونرجع معكم ان شاء الله. هنا البنات انا كملت البريم ديالي، وهنا غنبدا قدام السبوله او الرنده المطروزه، هي هذه كيفاش جات. نتمنى تعجبكم اللوينات اللي عندي. داكشي باش قلت لكم كنبرم الخيوط كيكونوا مقادين، ما كنحتاجش نحسب الحجم. هنا عندي الفتحة هي هذه. انا واحد الطريقة دي كندير تاع التنبال او لوغلي، كندير جوج براوات وكندير جوج خيوط بحال هكا. هاد الخيوط يمكن ليا انا ندوز بهم لوغلي تاع الجلابه كله، وفي الاخر نحيد البرا ونحيد الخيط ديالي. هاد الطريقة انا درت هنا. هذا دابا راني جايبه به لوغلي ديال الجلابه كلها من البداية ديالها. هانتوما شتي كان عندي هنا طويل، انا قطعته بهاد الطريقة صافي، وخليت هذا لاصق هنا. هو كندير القياس اللي انا بغيت ونخدم وتنوصل وكنجبد الخيط، كنجبدو ما كنخليش هاد العقدة هنا بهاد الطريقة. كتجبدي من هنايا باش ما يتسلتش لك الخيط. بهاد الطريقة صافي، وكتخلي هاد الحساب هنا. هو لوغلي ديالنا بلا ما نضيعوا داك الخيط، حيت ملي كديري لوغلي بالجلابه كلها. وفي الاخر كتبداي تقطعي داك الخيط. الحاجة ما كاين علاش خسران. انا كندير هاد الطريقة وجربوها. بعد الحيال ضروري الانسان كي يديروا بعد الحيال، راه حيت كاين اللي كيدير l'ourlet غير بالخيط ديال الصابره، انا لا ما كنديروش. فهمتي؟ وغادي نعبر فتيحه، نعطيكم القياس ديال الفتحة شحال غادي يكون فيها. هانتي صافي. وملي كتسالي كتجبدي الخيط ديالك وكتزيدي ديري به l'ourlet تاني مرة اخرى للبلايص الاخرين وكتمشي، وكيعطيك حتى القياس باش ملي كان عندك شي décalage. ها نتوما هي القياس، والخدمة ما فيهاش ال décalage. ها نتوما هادشي اللي غادي نديرو هنا. غادي نعبر، قلت لكم عندكم هنا اليوم في هذا الفيديو بزاف المراحل. هنا غادي نعبر شحال ديال السنتيم اللي غادي نخليه في الفتحة. هنا كاينه 30 سنتيم. l'ourlet هنا كنخليو فيه 8 بلاصة l'ourlet، كنخليو 8 سنتيم. وهذا يمكن لك تعلميها، يمكن لك ما تعلميهاش. هنا الفتحة كنخليو فيها 20 ولا 18. الا كانت السيدة قصيرة ديري 18، كانت طويلة ديري 20. هاد السيدة طويلة انا غنخلي 20. هنا غادي نزيد واحد الرشيمه بحال هادي، وعاد ديك الساعة نكمل على حساب الفتحة. هانتوما معايا، سمحوا لي الا كتسمعوا الهضرة، راه في الاحياء الشعبية والناس ديالنا تبارك الله وصل على النبي، وهما بحال الدار بحال الزنقة عندهم. وين الحمد لله لهنا وراحة البال، كنحسوا ببعضياتنا وكنعرفوا بعضياتنا. اللي ضار شي واحد شي حاجة كنشكيو على بعضياتنا وكنفشوا قلوبنا على بعضياتنا، وما كاين حتى مشكل. ماشي بحال دوك الاماكن اللي عسادين، يمكن الجار ما يشوف جارو ما يعرفوش حتى سميتو كدايره. حنا الحمد لله على المراة اللي ضربات ولدها كتسيقي لها الخبر، راه ضربات ولدها اليوم. ايوا الحمد لله، يعني الحمد لله كما بغيت نقول لكم اللهم لك الحمد. واخا الدراري مساكن راه غادا تضيع عليهم هاد العام، وين الله اش غادي يدير بنادم يصبر. هنا انا غادي نزيد خدمة ديال وحده هاد الغوص، حيت كاينين 3 الوان وهادي غادي نزيد وحده. نتمنى يكون باين لكم التصوير. كنخدم هاد الطريبه، ندير الخيط طويل. هاد الفيديو راه ما غاديش ندير ليه المونتاج، غادي نخليه كما هو. عفوا انا نسيت، انا كننسى وكنخدم كيسحب لي واش غادا خدامه simple. كنرجعوا لهنا، هادي وحده جوج الثالثة كنضرب تحت منها، هي هادي. راني فت وحطيت لكم فيديو، غير هو كان اللوينات ديالهم غامقين ما باينينش. كنخدموا هنا ضربه، نحاول نخدم معكم غير بشوية بشوية. نضربو الضربة الاولى، الضربة الثانية، كنعاود نرجع لهاد الثالثة اللي تحت منها، كنهز الخيط كنحبكو اولا نطرزو. الطريقة الاولى، الثانية، كنهزو الثالثة بحال هكا، بحال كتمشي مع هاد السطر. هانتي باش تعرفي نيشان، ها هو بحال هنا كتكون وحده، هنا كيكونوا جوج، هنا كيكونوا ثلاثة، فهمتي؟ ها هما وحده جوج ثلاثة، هنا كتخلي جوج، هنا كتخلي وحده. كتهزي تحت من هادي وكتجيبي الخيط بحال هكا وكتجبديه لعندك، فهمتي؟ كتجبديه لعندك باش ما يجيكش مايل لهاد الجهة. وكنضربو في الثوب، كنهزو هاد العين الاولى ونهزو العين الثانية، كنزيدو لهنا. كنضربو هاد الخيط اي اتجاه فين ما كتكملي الخيط تبقاي تكملي، ما تقلبيش الخيوط. في المثل مرة تقاد لك الخيط هنا تبداي من هنا، ومرة تقاد لك هنا تبداي من هنا. ديما كان كيتقاد لك الخيط في هاد الاتجاه بقاي ديما تكمليه في هاد الاتجاه، تقاد لك الخيط هنا بقاي تكمليه هنا، باش كيجيونا هاد جوج ضربات بحال هكا. شتيهم الطريقة ديالتهم، هاد جوج ضربات ديما كيجيونا فوق اللون الثاني. ها هما شتيهم، ها هما، ها وحده ها جوج، هنا تاني ها وحده ها جوج، ها هي وحده ها جوج، نفس الطريقة. ها هي ها وحده ها جوج، ديما هاد جوجات كيجونا فوق هاد اللون اللي قبل منه، وكتمشي الطريقة هكاك باش ما يجيوكش مختلفين. شتيهم ما يجيوكش مرة ملي كتكملي هنا يمكن تجيك وحده، فهمتي؟ اولا مرة تجيك جوج ومرة تجيك وحده. لا، خصنا نمشيو نفس الطريقة باش تقادينا الخيط. تقاد ليا الخيط هنا، نحاول نحل هذيك الخدمة اللي خدمت الاولى ونرد الخيط يتقاد ليا هنا. ديما نفس اتجاه فين تقاد ليا الخيط اول مرة يبقى يتقاد لك، واخا يكون الخيط باقي طويل وعرفتو ما غاديش يكمل ليا، نحاول نحل ديك الضربة ولا جوج ونكمل. التفاصيل واخا كتكون بسيطة ويني كنستافدوا منها باش ما تجيناش الخدمة وحده مقاديه على جوج وحده مقاديه على وحده لا، دائما حيت راه حتى ال finition كيلعب دور في الخدمة. وهكايا ديما جبدي هاد الخيط اللي عندك باش ما يتقاد، باش ما ترجعش لك هاد الضربة بحال هكا. في المثل ها هي شتيها بحال هاد الطريقة، لا حاولي تميلي هاد الضريبة هنا بحال هاد الطريقة باش تجينا مايلة الاتجاه ديال الخدمة. سمحوا لي واخا نحاول نهضر بزاف، ويني راني كنبغي باش نشارك معكم جميع التفاصيل اللي يمكن لك تستافدي منها وتكون الخدمة ديالك متقونه. والخدمة الا كانت متقونه راه هذيك هي الفضل ديالك، وهذيك هي اللي كتجيب لك الكليان، فهمتي؟ راه ماشي الناس اللي غادي بالشرط يعرفوك الناس راه كتخدمي، لا، خدمتك اللي كتجيب لك الخدمة ديالتك اللي كتشهرك. حيت ملي غادي نشوف انا الخدمة متقونه في واحد الجلابه او قفطان، انا براسي معلمه، ويني ملي كنشوف شي خدمة متقونه كتعجبني، كنبغي نعرف كيفاش خدمت ديك السيدة هذيك الخدمة. والخدمة اللي ما كتش متقونه ما كتعجبنيش واخا تكون ديالتي. شفتوا؟ وانا ماشي غنقول لكم راني كنت كنخدم الرنده من شحال هادي، انا راه ما تعلمت الرنده حتى شرفت، ماشي زعما غير كنهضر ولا غير كنقول لكم هاكا، راه المعقول اللي كنقول لكم. وين انا كنعشق الرنده، كنعشق. انا كنت كندير الدرس اول مرة، الدرس كنت كنديرو وانا باقا صغيرة، هاد الدرس العادي كنت كنخدمو عادي، ما عرفت لا الرنده لا غير هو، حيت الدرس راه نفس الخدمة تاع الرنده، غير هو بديك الكوزه وهداك الشيء ما كنتش كنعرف. ايوا الحمد لله تعلمت، ويني الخدمة ديالتي اللهم بارك، ماشي غنشكر لكم راسي. وما دخلت لا النادي لا حتى شي حاجة، عاقلة. مشيت عند واحد الاخت، انا اول جلابه خدمتها لبستها، اول جلابه، وإلا قلت لكم كي دايرة هذيك الجلابه غادي نتهربوا. واني الخدمة زعما بغيت نخدم الكوزه، خدمت الكوزه، واني شي داخل وشي خارج، واش درت ليها داك الديفوات ودوك العيوب اللي فيها خبيتهم بالطرز، الطرز الرباطي هما باش خبيتهم، ومدخله فيها العقيق ولبستها، وكنخرجوا كنتقدى بها وفرحانه بها. اول مرة خدمت جلابه راسي تاع الرنده وكنتقدى بها، وبشويه بشوية. ومشيت عند المعلمات ديال الرنده بغيتهم يعلموني، واني لا اله الا الله، داكشي باش كنبغي نوريكم اي حاجة. مشيت عند معلمات ثلاثة اللي قلت لها توريني، وحده تقول لي ما مسالياش، وحده تقول لي ماشي هكاك، وحده تعصبت كاع بدات تضرب في ولادها، ماشي مشكلة. وحده كانت كتخدم ملي شافتني جمعت الخدمة كاع حيدتها. وين الحمد لله حلفت حتى نتعلم الرنده، وما نبخلش على حتى شي واحد اللي بغى يتعلم الرنده واللي بغات شي حاجة تسولني عليها ومرحبا، الا ما عرفتها نقلب ونوريها لك. وعاد مشيت عند واحد الاخت الله يرحم ليها الوالدين، واني كتعلم بالفلوس، واني ماشي مشكل، وراتني كيفاش ندير الجاكار وكيفاش ندير الكوزه، غير الحساب تاع الكوزه. درت عندها شهر طريقه، اما الخدمة كنخدم هذيك الساعة خدمت انا الجلابه، وين غير ديك الطريقة خاصني الحاجة تكون مضبوطة، ضروري خاصني انا الحاجة ماشي غير نخدم وندوز، لا خاصني نتعلم الحاجة بالتفاصيل ديالها. وعلمتني وراتني، ماشي مرة ماشي جوج، مهم ما كملتش الشهر عندها الحمد لله. وجيت كندخل فيديوهات، كنشارجي الفيديوهات، ما عنديش الويفي، كندير التعبئات، وعرفتوا التعبئات ما تجي فين. هانتوما اللي قلت لكم الخيط غادي يتقادى ليا هنا دروك، ها وشتي ما عنديش الويفي كندير التعبئات ونشارجي واحد الفيديو ونبرك نعاودو ونعاودو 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 تنتعلم ونخدم ونقطع ونحط. ها هو شفتوا دائما نفس الاتجاه. دابا هنا غنعبروا باش نعرفوا فين وصلنا. 28 سنتيم شتيها، 20 قولي كاع 27، ها هي. 8 سنتيم ديال l'ourlet. ها هو شتي، و20 ديال الفتحه. صافي، دابا هنا انا غنبداو في الضريس، نركب الخيط ونرجع معكم. انا هنا غنبدا من هنايا حتى لهنا. شفتوا، انا غادي نمشي معكم هاد الفتحه كلها حتى نكملها. بسم الله، توكلنا على الله. ما غاديش نبداو من البدايه كلشي، لا، نبداو تقريبا النص ديال هذيك، باش حتى الا كانت ناقصه لها في الطول ولا شي حاجه يمكن تفتحها تزيدها، فهمتي؟ ماشي نوقفوا على القنت، لا. هاد 8 سنتيم اللي عندنا في l'ourlet غناخذوا منها بحال قولي 4، نخليوهم و4 غادي نخدموهم. بسم الله. هذا بحال شكل الدريس الملبس، وين هو على واحد، شفتوا؟ غير على واحد، ماشي على سميتو عليه. كنحبكو عليه بحال هاد الطريقه. العوينات يكونوا مقادين، كنلويو 3 اللويات ونحاولوا نجبدوا الخيط الفوق باش ما ترجعش لينا ديك العقده لتحت. شتي نشدي الخيط الفوق كتغلفي. كنبقاو مقفضين في الكوزينه ملي نبداو نخدمو تاني مقفضين. ايوا الحمد لله على كل حال. مازال شي نهار نشارك معكم واحد المهنه كنت كنزاولها قبل ما نخدم الرنده. شي نهار غادي ندير معكم واحد الفيديو ديالها، نعاود لكم القصه ديالتها، ديال ديك الخدمه اللي كنت كندير، وعدات شحال من مهنه ومهنه. ماشي غير مهنة وحده اللي استعملت. ان شاء الله يكون عندي الوقت ونشاركها معكم. ما ظنيتش شي وحده عمرها حطاتها في دارت بها شي قناه. ما لقيتش شي وحده اللي عمرها حطات هذيك المهنة اللي كنت انا كندير، وماشي غير بوحدي اللي كنت كنديرها، كنت كنديرها وكانوا كيديروها جيراني وهما اللي علموها ليا. يعني غادي نشاركها معكم ان شاء الله، وهي سبب الخير عليا، هي باش درت المحل ديالي وهي باش درت الدار ديالتي، الحمد لله، اللهم لك الحمد. مازال غادي نشاركها معكم، غادي نتفاجئوا بها. ندير فيها غير فيديو واحد ان شاء الله ولا جوج فيديوهات كاع غادي نحطهم، نوريكم المراحل مناش كان. وهذيك المهنة كيديروها العيالات. ما كيديروهاش الرجالة، العيالات بوحدهم. ايوا المراة هي اللي تكون حادقه وتكون لاله ومولاتي، تعلم. راه ماشي بالضرورة المراة خاصها تخرج برا وتخدم، ماشي بالضرورة. يمكن من دارك تخدمي وتردي الفلوس وديري داكشي اللي بغيتي في حياتك من دارك. خاصها تكون الارادة وتكون الانسان حابب ديك المهنة اللي هو باغي يديرها، كتكوني تبغيها، ماشي نديرها غير باش نرد الفلوس. لا، راه ما يمكنش تعطي فيها الحاجة اللي ما كنتيش باغياها، غير باغا تردي بها غير الفلوس، راه ما يمكنش تعطي فيها. وان الحاجة اللي كنتي كتبغيها كتعشقي ديك المهنة، راه كتعطي فيها اكثر، تتبغي تعلمي لواحد الحوايج اللي كيكونوا ديالها. ملا كانت غير غادي نديرها غير شفت الناس وحده اخرى كديرها وكتدخل بها الفلوس وأنا بغيت نديرها، راه ما غاديش تعطي فيها، حيت كتكون واحد الحاجة مفروضة عليك اولا بزز عليك، راه ما يمكنش تعطي فيها. انا نقولها لك من هنا، شوفي الحاجة اللي انت تتبغيها. كاين اللي عنده حب ديال الطبخ، كاين اللي عنده حب ديال الحلويات، كاين اللي عنده بزاف، كاين الهواية ديال الحلويات، كاين الهواية ديال الطبخ، كاين الهواية ديال الطرز، كاين الهواية ديالها النقش، كاين اللي وماشي عيب الانسان يتعلم، راه واخا الانسان يكون كبير. كاين اللي كيكونوا عندها الوليدات ما تقدرش تخرج، ما عندهاش الوقت. يمكن لك تخدمي اي حاجة من دارك وتردي بها رزقك وتردي بها رزق وليداتك وتعاوني بها راسك. راه لا يمكن الرجل غادي يبقى يعطيك دائما يعطيك، راه ما يمكنش يعطيك كل ساعة، واخا يكون لاباس عليه واخا يكون عنده. عاد خلي اللي ما عنده شيء اش غادي يعطيك انت، ولا يقابل الصير ولا يقابل الاولاد ولا يقابل لا اله الا الله محمد رسول الله. الوقت غلات والوقت صعابت، بغات العوين، وحنا كنشوفوا الناس باغيين نلبسوا باغيين. ايوا هذا هو حال الدنيا، واللهم لك الحمد على كل حال. انا هنا غادي ندير اللون الثاني، هنا كنسيروا نفس الطريقة اللي مخدومين بها هادو التتابع. هانتوما كندير الغوص، كنتبعوا هاد اللون. اللي هو الكرونه بحال هكاك. كنمشيو انا غندير لهاد اللون الكرونه، غادي نخدم به. نتمنى ما نكونش طولت عليكم، وين انا القصد ديالي هاد الفيديو يكون شوية طويل، حيت محتاجه فيديو يكون شوية طويل، محتاجه. ومن هنا مدردشه معكم وكنتعاودوا مع بعضياتنا ونفشوا قلوبنا على بعضياتنا ونفاجئوا همومنا ونعطيو بعض النصائح للاخوات والعيالات ما تبقاوش مقابلين غير الدوران والجمايع والحتيت بلا فائدة. تعلمي حرفه بنت الناس، تردي منها، تعاوني بها راسك، وما بقاش تثقي في العيالات اللي كاين. راه كاينه اللي كتجي كتبغي غير تضحك عليك، فهمتي؟ كاينه اللي كتجي كتبغي تضحك عليك، تلقاك انت خدامه شي حاجة تقول لك ايوا صافي ماش غادي ندير انا بهذاك الشيء، راه صافي نبقى نضيع انا وقت. هي راه ما كرهاتش تخدم، ما كرهاتش ترد الفلوس، ويني هي هكاك. خاصها تفاقمك حتى انت على شغلك، تفاقمك انت على صنعتك، تفاقمك على ولادك، تفاقمك على راجلك، تفاقمك على دارك. راه كل وحده ليها الايجابيات وكل وحده وفيها عندها السلبيات. راه ما تبقاوش العيالات حالين فمكم في عيالات اخرين. شتي وحده لبسات خاصني انا نمشي نجيب بحال داكشي اللي دارتي هي، راه يمكن تكون عم مسلفاها من عند صاحبتها ولا مسلفاها من عند اختها، وكتجي تبدل الجلابه اليوم وتبدلها غدا، وانت كتشوفي داكشي وكتزيدي تحرقي وتزيدي تفقسي وتزيدي تقولي علاش انا ما عنديش وعلاش انا. الانسان يمشي على قد الاستطاعة ديالو وعلى قد المجهود ديالو. ولا عندك صنيعه عاوني بها راسك، يمكن تشري بها ديك الساعة داكشي اللي بغيتي، تعاوني بها وليداتك. تمشي للصيف، تمشي تسافري، كتلقاي فليساتك تحت خلا داك في جيبك، كتبغي تدي هدايا، كتبغي تمشي عند الاحباب، تبغي تدي الوالدين، كتبغي. راه الراجل لا يمكن غادي يبقى يعطيك هو كلشي داكشي، واهلي لا عطاك باش تركبي في الكار لا تقولي حتى لواحد، يقول لك هاكي، ولا كاع يمشي يقطع لك ويصيفطك، يقول لك سيري تتبغي تجي ونقطع لك الورقة الاخرى. ايوا كنتي بغيتي تمشي تدوري، بغيتي تمشي عند الحباب، بغيتي تدي حويجات، بغيتي تمشي انتي بحويجات جداد، بغيتي الوليدات، بغيتي تخرجي، بغيتي تدوري، بغيتي ماشي غتمشي عند والديك تقولي لي مارو ليا، راه لا يمكن يعطوك. واش هما كيتسناو اللي يعطيهم شي؟ باش المراة خاصها تكون لاله ومولاتي، تعلم حرفه، تعلم صنعه، تعلم. كاين اللي كدير حلويات كتدفعهم من الباتيسريات، كتدفعهم للاصدقاء، كاينين الكيسات ديال الحمام، كاينين الزيوفه ديال الحمام، كاينين وهاد الراندا، وكاين الدار اللي شاده على التليفون وشاده التلفازه وشاده الحديد في البيبان، والضلي وهذه خرجت وهذه دخلت وهذه مشات وهذه جات وهذه. ايه والله يهدي ما خلق. هادشي اللي غادي نطلبو من الله، الله يهدي ما خلق وصافي. انا راه مرة كنبرم جوج، مرة نبرم ثلاثة، انا كنقولها لكم، نقول لكم راه الا كنت خدامه وكنهضر راه غير كندير التدريب دابا. ايوا واش غادي نديرو؟ الحمد لله على كل حال. ايوا نتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، وتحدثت معكم وفشيت قلبي عليكم. واخا راني فشيت وبرا، انا خرجت تمشيت عند البركة البنات ديال الرنده، راه تتخرج علينا. واخا هكاك حاولوا ما تبركوش بزاف، حاولوا ما تبركوش بزاف. انا راه كندير فترة فترة وكنوض، حيت صافي اكثرية مع هاد البرد، بدا البرد كيتحرك. ملي كنوضو عاصين، خاصك ربع ساعة بحال تقادي، الظهر كيخرج، الكرش كتزاد لقدام. ايوا ضروري من الانسان يتحرك شوية ويدير شوية الرياضة. هانتوما البنات شفتوا راه تقريبا غادي يجيو نفس الحجم، باقي شوي شي 3 ولا شنو، هما هادوك غادي يجيو مقادين. شفتوهم يعني ماشي مشكل واخا ما يكونوش مقادين. هادو حنت عندي خيوط مبرومين، غادي نزيد واحد 2 ضربات باش نكمل هاد الخيط ونركب الخيط الاخر باش تشوفوا كيفاش كيجيو. مرة انا كنبرم 2، مرة نبرم 1، 3. خرجي مع الصباح وتمشي وشمي شوية الهواء نقي. هاد الوقيته كيكون مع الصباح زوين اكثرية بالنسبة لنا. انايا هنا هاد المنطقة فين ساكنة كاين حدانا الغابة، باقا الهواء نقية مع الصباح، واخا الدراري مساكن مضيعينهم ما كيقراوش، كنلقاو ال collège خاوي. صافي كندفن هاد الخيط بهاد الطريقة. شتي انا هنا غادي نركب الخيط الاخر. القرونه تابعوا الصفر. وهذا الخدمة راه يمكن لك ديرها حتى على الدورة ديال العنق او الدورة ديال الثوق، كتجي زوينة وما كتتناش. هاد الدورة ما كتتناش هي ملي كنديروها. هي الخدمة دابا اللي انا خدمت شفتوها كيف دايرة، مازال غادي نحط لكم الفيديوهات ديالها واخا ما مصورينش مزيان، وانا غنحطهم لكم ان شاء الله باش تشوفوهم الطريقة ديال الخدمة ديالها. هاد الخدمة هي اللي كندير حنا، هي هادي الا درتيها راه ما كتتناش الخدمة ديالها، كتبقى واقفة، ما تحتاجيش تشديها بالابره، حيت الا درتي غير دوك السنينات كيتتناو وانت باقا خدامه فيها كيتتناو. هادو ما كيتتناوش، كيجيو زوينين وكيجيو واقفين وكيعطيوها واحد الجمالية زوينة. ايوا الحمد لله. المهم انا كنحاول نشارك معكم جميع التفاصيل البنات، واللي عجبته هاد القناة نقول ليه مرحبا بك دار العصاميه. واخا كاين اللي كيقول لها العاصميه، هي راه العصاميه. تمام. السلامة. كناكلو الدقات الكبار من البراوات، يدينا ولاو كالغرابل. بهاد الطريقة غادي نمشي تنكمل الخديمه ديالتي. دابا غادي نكمل هنا هاد اللون الصفر، وغادي نزيد عليه هاد اللون. هاد اللون الاخر اللي هو هذا، واللون باش اللي قاديت به في هذا الاتجاه انا غادي نخدم ونرجع معكم ملي غادي نبدا في هاد القنت الاخرى باش نوريكم، باش يجيونا نفس الخدمة اللي كاينه هنا كاينه هنا، فهمتي؟ نفس التزويقه اللي غادي تكون في هاد الجهة خاصها تكون في هاد الجهة، ما يكونوش مختلفين، فهمتوني كيفاش؟ انا غادي نخدم ونرجع باش نوريكم الطريقة كيفاش خاصها تكون. يلا تبعوا الفيديو حتى الاخير، نتمنى ما تملوش. هانتوما دابا ملي ركبنا هاد اللون كيفاش غادي نمشي، غادي نخدم به حتى نكمل. من بعدو اش غادي يتبعو، اش من لون. اللون اللي غادي يتبعو غادي نخدم فيه بحال نقولي جوج مراحل، جوج خيوط او جوج فتلات كما كيقول واحد المعلم ديال الرنده كيقول لك الفتله. ملي غادي نكمل هاد اللون تقريبا غادي يجي عندي حتى لهنا، هذه المسافة اللي غادي يشد ليا هاد اللون. غادي نرجع نخدم هاد اللون، وين ملي غنخدم هاد اللون غادي نخدمو على مرتين، فهمتوا؟ غادي نخدمو هنا بحال دابا غادي تقاد ليا هاد اللون هنا، انا غادي نخدم ونرجع معكم غنكمل باش نوريكم، باش نفهمكم كيفاش خصكم تخدموا، باش غادي يجيو عندنا بحال هكا عاوتاني. من بعد ملي غنكملوا نخدم هاد اللون غادي نرجع نتبعوا هاد اللون اللي هو هنا، فهمتوني؟ بحال هكا غيجي هاد اللون يجي مقابل ديال هذا، وهاد اللون يجي المقابل ديالو هكا، وهاد اللون الاخر يجي المقابل ديالو يكون تاني نفس اللون، ونكملوا بهاد اللون الاخر، فهمتوني؟ انا غادي نوقف الفيديو ونكمل معكم. ايوا هانتوما البنات كيفاش قلت لكم الطريقة دابا ديال الخدمة، كنوليو نفس اللون المقابل، هاد اللون اللي خدمنا به هنا غادي نكملو حتى نوصلو لهنا. من بعد غادي نركب ثاني الصفر نخدم حتى نوصل به لهنا، من بعد ال grenat حتى نوصل به، من بعد ال rose هو باش غادي نفيني، باش ملي كنكملو ديك الفتيحه كيجيونا نفس اللوان متناسقين، ما يجيوكش اللوان مختلفين. كيجي واحد في المثل هاد اللون بحال هكايا هكايا، من الافضل كيكونوا بحال هكا باش تجينا نفس الطريقة اللي كاينه في هاد السبوله، كتجي عندنا حتى في هادي هكا كتمشي بهاد الطريقة. نخدموا بلا ما تحسبي، تخدمي القياس وانت كتخدمي وكتقارني حتى كتلقيه وصلتي لواحد العدد، صافي كنحبس كنركب الخيط الاخر. وبهاد الطريقة باش كنمشيو، وهاد الطريقة راه كنديرها حتى في الفتحة ديال العنق، مازال غادي نشاركها معكم كيفاش كتجي باش تجينا الخدمة متناسقه وجينا كلشي، كل الخدمة هي هذيك. ايوا نتمنى هذا الفيديو يعجبكم، واخا جاكم غادي يكون طويل، واني انا الغرض ديالي يكون شوية طويل حيت بغيتو، وانتم اللي عارفين البنات اللي عندهم القنوات وسميتو عليه راه غادي كيعرفوا علاش كنديروا الفيديوهات طوال، على حسب السوايع ملي كيكونوا لينا نازلين او كيكونوا عندنا كيطيحوا لينا السوايع كنديروا واحد الفيديو كيكون طويل باش كنجمعوا به السوايع. هادشي هو الغرض ديالو، والغرض ديالي باش نشارك معكم التفاصيل باش ما يكونوش عندنا الفيديوهات مقطع اولا كناخذوا غير واحد اللقطة من واحدة. كاين الخطرة راه كنبغيو شي حاجة، انا براسي كنبغي شي حاجة واني ما كنلقاش كيفاش ناخذها. كاينه اللي كتبدا لك واحد الرشمه في المثال ديال الخدمة وما كتكملهاش لك، ما كتعطيكش التفاصيل ديالها او اشنو غادي ديري من بعد هذيك ولا كيفاش كتخدميها. هذا الشيء هو الغرض ديالي انا من هذا الفيديو، عطيتكم التفاصيل ديال البريم بواحد الطريقة سريعة، واللوينات يجيوك مقادين بالنسبة لك كتخدمي اللوينات بحال هكا. والطريقة ديال البريم كتبرمي بواحد الطريقة سريعة. هادشي اللي كاين، اول مرة كتوريكم شي وحده على الطريقة تاع البريم. ايوا هادشي اللي كنشارك معكم، نتمنى يعجبكم الفيديو. ونتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، واللي عجبو الفيديو كان كيستحق منكم التشجيع ما تبخلوش عليا، وشكرا لكم، لا اللي قريب ولا اللي بعيد ولا اللي اول مرة شاف القناة ولا المتتبعين ولا، شكرا لكم على حسن التتبع وعلى التعاليق اللي كتخليو ليا. والى اللقاء فيديو جديد ونشارك معكم تفاصيل اخرى، وين ما يكونش الفيديو طويل بحال هذا. الى اللقاء.